عليها كده بميه كده اهو بالشكل ده. بتحطي مقدار الميه مقدار ما انت بتسوي المكرونه العاديه، يعني يا دوب تغطيها كده علشان ما تتعجنش منك، لان لما بتتعجن بصراحه بيبقى طعمها وحش. طبعا على لما تغلي هتظبطي برده تاني الحدق وكل الكلام ده، ملحها وكل الكلام ده، وتسيبيها تستوي بقى زي المكرونه العاديه. يا دوب تغلي هوطي عليها خالص واحط الشياطه تحت لحد لما تستوي. قبل ما تستوي بحاجات بسيطه يمكن دقيقه، دي اضافه عايزه تضيفيها براحتك، مش عايزه انت حره، هرش عليها رشه من شرايح الزيتون سواء الاخضر او